تدخنين جقاير؟ ليش تدخنين؟ ليش تدخنين؟ انت سورية ولا عراقية؟ سوريا. وليش تدخنين؟ متعلمة. صار ايش قد تدخنين؟ صار 4 أيام. ها؟ 4 أيام. 4 ايام تدخنين؟ انت صوتك ما شايب. زين ليش تدخنين بابا؟ انت بنيه، وانت امك وين؟ ابوك وين؟ بالبيت. شنو ابوك ما يشتغل؟ بلى. شو يشتغل؟ أبيع مي. يبيع مي. وهذا اخوك؟ لا. هذا سوري؟ إيه. انتم تجدون؟ ايش قد تطلعين؟ تعال تعال، ايش قد تطلعين باليوم؟ 50 30. ها؟ 50 30. 50 في 30، ما شاء الله. تعال تعال، 50 30 تطلعين باليوم؟ إيه. اي، تشترين بيها جقاير؟ وين الجقاير؟ شال الجقاير بجيبك؟ هاي الجقاير مالتك؟ وانت تدخنيها؟ زين، وليش تدخنين؟ أدخن. ليش؟ أدخن. إيه، ليش؟ يا أدخن متعلمة. انت بس قولي لي، انت ليش تدخنين هاي الجقاير؟ متعلمة متعلمة. متعلمة تدخنين؟ منو علمك؟ متعلمة وأنا. انت منو علمك تدخنين هاي الجقاير؟ هي متعلمة متعلمة. بنت عمك؟ متعلمة. ادري بابا، انت وحدك تعلمتي وحدك؟ إيه. زين، امك تدري تدخنين؟ وابوك؟ ما يدرون؟ زين، واذا نقول لهم هسه؟ شو تقولهم؟ يموتني. اروح اقول لابوك انت تدخنين؟ وين تندل بيتنا؟ ها؟ تندل أبويا بالسجن أنا. انت مو قلت ابوي يبيع مي، صار بالسجن هسه؟ بالسجن ابوي معود قاعد يمكن. يا فندق مو بالسجن. كذابة، اخليها يحكي. هسه تريديها الجقاير؟ كذابة. تريديها؟ ما تريديها؟ تدخنين بعد؟ واذا دخنتي انا بش بالسجن ودش هنا الشرطة ياخذوك، ماشي؟ يلا روح. ما شاء الله.